बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज पढ़ने का तरीका। तकबीर तहरीमा, अल्लाहु अकबर, सना, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारका अस्मुका व وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة إخلاص. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تكبير، الله أكبر. تسبيح، ركوع. سبحان ربي العظيم. تسميع، سمع الله لمن حمده. تحميد، ربنا لك الحمد. تكبير، الله أكبر. سجدہ کی تسبیح، سبحان ربی الأعلى. تکبیر، اللہ اکبر. تشہد، التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. درود الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دعاء صوم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.